نرحب بكم مشاهدينا الكرام. الشوط الخامس عشر الجعدان محليات. نعود المركز الأول. المركز الأول أحمد بن مبارك بن راشد بن مبارك بالجافلة. المركز الثاني عبد الله بن سيف بن سعيد بن عنتة الغفلي. المركز الثالث لمحمد بن سودان بن عبيد بن حميد الخاطري. المركز الرابع لسيف بن علي الضحاك الشامسي. المركز الخامس العتيق بن مطر بن حسن القليسي. نعود المركز الأول. لعاجل بن طارش التميمي. أما المركز الثاني أما التغيير جرى وطرى. المركز الأول مكلف للسيد عتيق بن مطر بن حسن القويسي. المركز الثاني لسيف بن علي الضحاك الشامسي. المركز الثالث ضغط لمحمد بن سودان بن عبيد الخاطري. أما المركز الرابع شاهين لعلي بن عبيد بن سعيد الخاطري. المركز الخامس للسيد عاجل بن طارش التميمي. المركز السادس حمشان لمحمد بن راشد بن خليل الغفلي. أما المركز السادس مكرم السيد راشد بن محمد الشرقي العفاري. نعود المركز الأول. نعود إلى المركز الأول لمكلف عتيق بن مطر بن حسن القبيسي. مكلف يا سلام على العرض المبدأ يا مكلف، يا سلام يا عتيق بن مطر بن حسن القبيسي، يا سلام على الانطلاقة الجميلة. أما المركز الثاني سيف بن علي الضحاك الشامسي. يا سلام يا سلام. المركز الثالث شاهين لعلي بن عبيد بن سعيد الخاطري. يا سلام يا سلام. أما المركز الرابع حبشان لمحمد بن راشد بن خليل الغفلي. يا سلام. المركز الخامس لعاجل بن طارش التميمي. أما التغيير جرى وطرى. نشوان لعتيق بن مطر القبيسي. لا زال مكلف بالمركز الأول لعتيق بن مطر القبيسي. يا سلام. روح صلاة على الرسول، ما شاء الله عليك يا عتيق بن مطر القبيسي. انفرد عنه. يا سلام. المركز الثاني وصول جديد
الصيرمي خليفة بن عبد الله بن ياعد الحميري. اوه يا سلام. يا سلام الحميري، يا سلام الحميري. الصيرمي يا سلام. روح الصيرمي لخليفة بن عبد الله بن ياعد الحميري. يا سلام الحميري. الصيرمي بن عتيج وصل عتيج يا سلام. الله تعالينا والناموس لعتيق بن مطر بن حسن القبيسي. اما المركز الثاني خليفة عبد الله بن ياعد الحميري.